هلو، تعال اشوفكم عرس امي. خلينا نشوف عرس امها. خلينا نقول نفترض انه ابوها متوفي الله يرحمه، وامها تزوجت ما بيها شيء، او مطلقة، ويرهم كل شيء يرهم. فاشتركونا بالقناة وخلونا نقيم. قعدت من النوم، سبحت، و skin care و make up، ايش طلعت هاي؟ وفستان باع فستانها. انت المتزوجة لو امك؟ شنو هذا الفستان؟ باعوا فستان امي. ولك هاي امك، متأكدة مو اختك هاي؟ اشو صغيرة ما مقتنع اني. فستان اختي الوسطانية. ولك هذا ما ينلبس بعرس، هذا يلبس بالبيت مو بالعرس. فستان اختي الكبيرة، عباية، لابسة عباية بعرس. انتو لو طخة لو اشلع مخه، لو مصاريخ لو مسترين. شنو السالفة مالتكم انتو؟ امي صورة ويا زوج امي وامي، يعني شلون انتو؟ شلون وياكم؟ زوج امي وامي كافي. مع انه هاي شكلها يختلف، امك كانت مفرعة، ايش لبسها حجاب؟ شلون توزيعات باش يوزعون عطور غالية، والكيكة بويا شنو هاي؟ ما تطونا قطعة؟